ماذا تقول عند سماع هذه الأصوات؟ إذا سمعت صوت الديك تسأل الله عز وجل من فضله، وإذا سمعت صوت الكلب والحمار تتعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا سمعت صوت الريح تقول اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. وإذا سمعت صوت المطر قلت مطرنا بفضل الله ورحمته. وإذا سمعت صوت الرعد تقول كما جاء عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنهما أنه كان يقول سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.